لاباس عليكم؟ على خير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله غادي نصاوبوا البنات غوتي سريع التحضير وسهل وما فيش مقادير كثيره. غادي تبقاو معايا ان شاء الله مع المقادير. الوغ بالنسبه لي زانغريديون اللي غادي نحتاجو ربعه ديال الدقيق الابيض، غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال سنيده، خماره، فانيلا. هاد الكوتي كيعطي تبصيل يعني بالنسبه للكوتي ديال العائله كيجي رائع. كنتمنى انكم تجربوها البنات. معلقه ديال الزبده اللي هي 25 غرام ديال الزبده. غادي نديرو القشور د الحامض اختياريا، انا اختاريت ندير القشور ديال الحامض، كيعجبني القود الحامض تحكم في الحكاكه رقيقه. عندكم الليمون تقدروا ديروا لي زيست ديال لي زورانج، انا اختاريت السيترون. ما كاينش كتكتفيو غير بالفانيلا. غاديش نحكها كامله، غير شي شويه، ما تجينيش لو مجهد بزاف، غير شي شويه. ابري غادي نجمع هاد الخليط ديالنا بالماء تتجمع العجينه. الوغ كيف كتشوفوا هو حكيت شويه ديال الحامض الخليط سي بون صافي. غادي نجمعها بالماء بدون بيض، كتجي رائعه. كنتمنى انكم تجربوها، تجي غزاله. كنديروا فيها خماره سريعه التحضير، يعني نقول سريع و يعني تتبغي تحطي كاع وتصوبيها. الوغ ها هي جمعتها، هاد ربعه ديال الدقيق ولي زانغريديون اخرين جمعتهم بكاس ديال الماء، هو اللي هما اللي جمعتهم به. الوغ كاس ديال اتاي قل شويه، ما عمرتوش بزاف، عمرتو غير حتى لهنا ماشي بزاف. وتجمعت لي العجين ديالنا. الوغ الماء على حسب الخليط ليكم، غنخليوها ترتاح. ابري ميم با 5 مينوت غير بينا ما نغسل يدي ونقاد فين غادي نطلقها ان شاء الله ونبدا نقلي. طلقت شويه ديال الدقيق، غادي نطلق العجينه ديالنا. غادي نرشها من الفوق بمايزينا، شويه ديال المايزينا ماشي بزاف. نرشوها شي شويه كمسه، نعاودو نطلقوها. غادي نضربو من بعد ما طلقناها، غادي نحيدو هاد الجوانب ابري نقادوهم صافي. ابري غادي نقطعهم كيف بغينا، بغيتو تقطعهم دوائر دي كارو مثلثات، يعني كله اشنو بغا. عندناش ما عندناش زعما اشكال في الشكل، كيبقى اختياري. بغيتو ديروهم كبار صغار اللي بغيتيو. الوغ انا جو بريفير نديرهم كوم سا، نعمل لهم هكذا غادي ندير ليهم كل وحده غادي نقسمها على جوج على شكل مثلثات.
بغيتو تخليوهم ديكارو تخليوهم، لكم الاختيار. الوغ دابا من بعد ما شكلتهم على شكل مثلثات، لكم الاختيار كيف قلت لكم في الشكل اللي بغيتيو. انا ديجا درت المقله كتحمى، غادي نقليهم دابا وابخي غادي نزينوهم. الوغ كيف كتشوفوا ها هي درتهم يتقلاو، كنبقى ديما الزيت من الفوق باش كيتنفخوا. ابخي تنخليهم حتى يتحمروا، نقلبوهم على الجهه الاخرى ونخليهم حتى يتجمروا مزيان، ونحطوهم يتقطروا من الزيت. ما كيشربوش الزيت بزاف، كيجيو غزالين البنات، كجربوهم يعني ما تندموش عليهم. غنبقاو مستمرين على هذه الطريقه تنكملوهم يتجمروا مزيان، نكملوا كاع المثلثات ديالنا. ابخي نزينوهم نحطوهم للكوطي، وقد ما حما الزيت قد ما دغيا كان معاه كنرميهم دغيا كيتجمروا كيتنفخوا، كنبقى هكا بالزيت عليهم من الفوق، يعني دغيا كيتنفخوا دغيا كيطيبوا. شتي كتنفخ دغيا كتنفخ، غير كتنفخ تجمر شي شويه تحيدوها، يعني ما تخليوهاش بزاف في العافيه في الزيت بليتو تقطاح، تجمر غير شي شويه صافي سيبون. هيا غنحيدها دابا. الوغ من بعد ما ساليت القليان هاو كيف كتشوفوا البنات كيفاش كتجي منفوخه. لكم الاختيار في التزيين، انا غادي ندهنها بالكونفيتور ونزوق نص ديال الكونتيتي هذا شوكولا فيرميسيل كولوري وبلوز مهرمش اللي عندكم. ما كاينش مشكل، عندكم شوكولا تقدروا تزينوا بشوكولا، لكم الاختيار في التزيين. بالنسبه لي انا بغيت نزين بهذا هادشي اللي عندي، بيان سور هادشي اللي عندي. علاش قلت لكم اللي عندكم كيبقى لكم الاختيار في التزيين. غادي نزينهم فريمون البنات، الا فريمون كيجيو غزالين وكيجيو رائعين في المذاق ويعجبوا اي واحد. حطيتيهم حتى الوليدات الصغار ملي كدير لهم هاد لي شوكولا كولوري، سورتو انا بنتي ملي كندير لها هاد اي كاع الوليدات شي حاجه فيها اللوينات ولا شي حاجه كومسا كيعجبهم. داكشي علاش انايا فكرت انني ندير هاد لو تريك ديال الشوكولا كولوري، كيجي رائع. غادي نبقى حتى نكمل التزيين ديال هاد المثلثات اللي درت. الوغ دابا كنزينو بهذا اللوز مهرمش. كنتمنى انكم البنات تجربوا، وشكرا على فريمون كنشكركم كتدعموني كتشوفوا الفيديوهات ديالي. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد، وتخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير ولي جيم اللي خطيكم ليا. الوغ البنات كيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لي تريونغل. كيف قلت لكم البنات راه فريمون كيجيو غزالين، راه تيلمون فاسيل تيلمون رابيد. انايا ما الوقت دغيا ساليتهم كيجيو رائعين، يعني لو طون يتعمروا اتاي كتصوبوا هاد لي تريونغل ولا لي كاري ولا لي سيركل اللي بغيتو، الشكل اللي بغيتو كديروه. تقدروا تذوقوهم بشوكولا كيف قلت لكم، تذوقوهم بهذا كونفيتور ولوز مهرمش كاوكاو اللي عندكم، يعني ما كاينش مشكل في التزيين. الكوك شاكان سون غو، واللي موجود بيان سور في الدار وكيجيو رائعين. 4 ديال الدقيق خرجت لي 2 طبيصلات مشكلين، كيجيو رائعين في المذاق كيف كنقول لكم. وكنتمنى انكم تجربوهم وخليتكم على خير ونهاركم مبروك.